الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. طبعا النهارده الزمالك بتوقف له قيد بسبب اللاعب خالد بوطيب. اللاعب اللي بقى 6 سنين 6 سنين ماشي من الزمالك، يعني اخر حاجه كان في 2019. بتوقف قيد النهارده بسبب اداره فاشله. اداره فاشله. الاداره دي اللي هي في 2009 في 2023 خدت كل الدعم. مفيش اداره من ايام الدكتور كمال درويش خدت الدعم ده. من 2005 من 2005 كده مفيش اداره خدت دعم زي الاداره دي ما خدت. كانوا جايين معاهم العصا السحريه اللي هتنقل نادي الزمالك ده نقله تانيه. فين؟ متداريين ورا ميدو، ورا الجناين، وميدو يطلع في الاعلام احنا معانا شيكات مفتوحه. فين الشيكات المفتوحه يا عم ميدو؟ بوطيب له 900,000 دولار. بوطيب له 900,000 دولار، ودخل عليك بقى اشتنبونج، ودخل عليك باتشيكو، ودخل عليك مش عارف مين، بدل المرح يعني يدخل لك 3 4 عقيد وانت بتحارب. ما عرفتش تجادل زيزو ولا رضيت تبيع زيزو. يعني انت لو بعت زيزو كان حل لك المشاكل دي كلها، ومشيته ببلاش. ومشيته لمين؟ للمنافس بتاعك. يا ريته راح اوروبا ولا راح الامارات ولا السعوديه ولا قطر، لا ده راح للمنافس المباشر بتاعك هنا. ده حاجه. الحاجه الثانيه، طبعا الناس اللي هي بقى لها اغراض ومصالح شخصيه وعايزين يوقعوا النادي وشايفين النادي بيبوظ، والناس بالعقل كده عايزين قبل ما تحط دماغك على المخده وتنام حاسب نفسك قبل ربنا ما يحاسبك. ال3 نقط النهارده ما اتخصموش ليه؟ القرار اتأجل ليه؟ قرار اللجنة الأولمبية، لجنة الاستئناف، اتأجل ليه النهارده؟ اتأجل ليه؟ حد يطلع يوضح كده اتأجل ليه؟ هي محتاجة؟ الورق مستف قدامهم، هنقعد كده نشرب كوباية شاي، انت غلطت في كذا وانت غلطت في كذا يبقى خصم كذا يبقى ليك كذا. اتأجل ل8/5. ليه؟ عشان يعرفوا الأهلي هيشارك في أفريقيا ولا لأ. ما هو الموضوع كله موضوع ان الاهلي هيشارك في افريقيا ولا لا. فلو الزمالك يهبط درجه تانية، والله يا ريت يهبط درجه تانية. نفسي يهبط درجه تانية. اشوف الاعلام ده يطلع يقول ايه، ونشوف بقى الزمالك اللي الدوري هيتلعب ازاي، اتحاد الكوره ورابطه الفجل هتديروا النشاط الرياضي ازاي. انتوا عايزين ايه من الزمالك؟ يعني انتوا اكتر خدتوا لقب نادي القرن، وقال لك ده النقط وبالرعاية ومش عارف الرعاية ايه والنقط ايه. بالعقل ده انا عندي عيلين، واحد في الاثنين في ثالثه اعدادي، واحد جاب 9/10 واحد جاب 7/10. انهي الاحسن؟ اللي جاب 9 ولا اللي جاب 7؟ ما تطلع تفهموني. وهي طب الرعايه يا اولاد، الرعايه ما بتدوناش الرعايه ليه؟ الاهلي ما بياخدش، الزمالك ما بياخدش رعايه ليه قد الاهلي؟ بالبطولات. اصل الاهلي واخد 44 بطوله والزمالك واخد 14 بطوله. طب ما هو احنا عايزين نعرف بالنقط ولا بالبطولات؟ ما انتوا تفهمونا وخلونا ناس نمشي مع بعضينا كده. يعني ايه؟ يعني واحده واحده. احنا عندنا اداره فاشله، يعني هي ما بتقراش تاريخ. هي نادي الزمالك لاقي عليه مرتضى منصور. لما يجي نادي الزمالك ده كان الاول عالميا قبل برشلونه وريال مدريد. ارجع كده ل 2001 2002 في يناير في فبراير هتلاقيه نادي الزمالك ده الاول عالميا بتاريخ. مش كلام، لا ده بالتاريخ كده. لكن احنا عندنا ناس عايزه تخرب النادي بس مش عايزه تعمل حاجه. عندنا ناس عايزه توقع النادي. مفيش منافسه شريفه. مفيش ان انا زي ما اصلا وانت بننافس على حاجه، بننافس في جري، واحد بيجري على اسفلت واحد بيجري على رمله. ازاي؟ واحد يروح يلعب في اسماعيليه واحد يلعب هنا في القاهره، واحد يلعب في بورسعيد واحد يلعب هنا في القاهره. لا، مش ما بتمشيش كده. ما بتمشيش كده. هو في عدل. كل واحد مسؤول، قاعد على مكتب، قاعد على كرسي، قاعد على قبل ما تيجي تنام كده وانت حاطط دماغك على المخده، عايزك بس تراجع نفسك كده، انت عملت ايه النهارده صح وعملت ايه غلط،
وحاول تعدل من نفسك. حاسب نفسك قبل ربنا ما يحاسبك. حاسب نفسك قبل ربنا ما يحاسبك. قبل ما تنام كل يوم بيوم وكده، انا عملت ايه النهارده غلط واحاول اصلحه بكره. عملت ايه النهارده صح وكده انا احسن، انا في الاحسن. لكن احنا عندنا بتضطر كده. شكرا والسلام عليكم. ما تنساش الدعاء لفلسطين، ما تنساش كله ماشي الا فلسطين.